راجلي فاش كيكون غلط ما كيبغيش يعتذر وكيبقى مكابر. ها مزيان، ياك هو كيغلط وما كيبغيش يعتذر، ما كيبغيش يكابر. ها انت اش خاصك ديري؟ اش خاصك ديري؟ خاصك تنخلي واحد الانسان باغي يبين لك على انه ما كتعني ليه والو. شنو اللي كيخلي الراجل انه يجي عندك؟ كما بغى يكون الاحساس ديالو ولا الغلط ديالو، حنا اش كنقلبوا على الاعتذار؟ اسمح لي كاع ما يقولها، كاع ما يقول انا ماشي في اخبارك، انا ما كنبغيش الراجل كاع اللي يقول اسمح لي، كنبغي الراجل اللي يرضي بنتي، فهمتي؟ اسمح لي سير كولا، حيت الحلف ها ولف. دابا هو مخاصم معاك، مخاصم معاك وغاط في حقك، وانتيا مكمده وزعلانه وكتسنايه اش يدير؟ يجي يعتذر لك، ما غيعتذرش لك، حيت حنا ما كنعتذروش من انسان تخاصمنا معاه وباقي هو كي تخاصمنا معاه كي ما تخاصمناش معاه. التغيير اللي كيخليني اختي، التغيير. واحد الانسان مخاصم معاك وتي ملي تخاصم معاك انتيا فين خاصك ديري contre خطه، فهمت؟ ملي تخاصم معاك وبغيتي يعتذر خاصو يشوف ما يسر القلب. ما كنهضرش على القلب انا، حيت القلب خدعه. ملي غيشوف ما يسر القلب غيجي يقدم الاعتذار. علاقتي معاك في الدار، علاقتي معاك في الدار ما كتأثرش عليها تعاملي معاك. فهم دابا كيفاش انا كنتعامل معاك، كيفاش انا كنتعامل معاك في الدار. يعني انا وياك كنت كنتعامل معاك خايب ولا زوين، ولا المهم زوين ولا خايب ولا بعنف ولا بهذا، خاصك انت هذيك الساعة تفرضي عليا شخصيتك. هذيك الساعة انت مطالبه باش تغيريني او تخليني كنتعامل كما باغا انت، تفرضي عليا شخصيتك. باش تفرضي عليا شخصيتك، اول حاجة انوثتك، ثاني حاجة انني نقدرش نقولها. اول حاجة الانوثة، نتوما عارفين الانوثة كما قلت لكم كولون طاطا. ثاني حاجة على انك ترضيني ملي ندير مبادرة يعني في اتجاهك، يعني ندير خطوة بانني نتعامل معاك ولا نبين لك على انني فهمتي هذاك التعامل اللي كيدير الراجل، التعامل اللي كيدير الراجل معاك ملي كيكون في واحد القوة شوية كيبغي ينزل راسو باش يبين لك، بحال من كياخذ رايك في شي حاجة. اشنو شوفي انت، حيت الراجل المغربي اش كيدير ملي كيبغي يبين زعما راه باغي يدير خطوة انه يتعامل معاك مزيان. فاش كتنحاصر لينا حنا هادشي، فاش كتنحاصر ملي كتسوليه انتيا اشنو نديرو للعشاء ولا اشنو نديرو، يعني انت الا كنتي عاجباك ديري اللي بغيتي ماشي مشكل، الا كنتي ما كتعني ليه والو وانوثتك حتى هي ما حاضراش كيقولك ديري لي الحاجة الفلان الفلانية. المراة المغربية واش كتجاوبو باش ترجع السم ديالها؟ كتقول لي هذيك الحاجة الفلان الفلانية ما كايناش، سير جيبها. كيقول لها بناقص ديري الحاجة اخرى. هادشي اللي واقع وهادشي اللي كاين عندنا حنا في الاسر المغربية. المراة كتبغي تنتقم من راجلها. او بالسؤال اشنو نديرو للغدا، باش هو يقول لها ديري، هو عارف، هي عارفه اشنو غيقول لها، ديري الدجاج، كتقول لها ما بقاش الدجاج، سير جيبو. صافي، هذا هو الانتقام عندنا، هذا هو باش تسمى. نمشي نطيب العشاء ونحطو وما ناكلش معاه، ولا ناكل شوية بشوية بحال ما هكا، ونوتي حاضره، ونجلس نشد التليفون تيسالي، نهز الطبسيل نغسل ونشد التلفازه ونتفرج ونبين راسي انا شاريه راحتي وهنايا وبخير. خليه هو يتقلى في سمو يترطع. فهمتوني يا معشر النساء؟ طريقة تعليق.